تعرف الإحساس ده؟ الإحساس إنك تدخل مكان مليان ناس وكل حاجة حواليك عادية جدا، بس فجأة تحس إن طاقتك اتسحبت منك. تحس إنك عايز تمشي، تختفي من غير سبب واضح. الموقف اللي الناس تشوفه بسيط، انت جواك بيتحول لفيلم كامل. نظرة، نبرة صوت، كلمة واحدة ممكن ترفعك السما وممكن تنزلك تحت الأرض. والناس حواليك بتضحك وتقولك يا عم ما تاخدش كل حاجة على أعصابك كده، انت حساس قوي. بس السؤال، هو أنا فعلا حساس ولا دي هبة مش فاهمها لسه؟ النهاردة في اكس فايتر توكس هنتكلم عن اللي إحساسه عالي قوي. أنا دايماً بيتقال كده، أنت بتكبر المواضيع، خد الحياة ببساطة شوية. بس هو أنا مش بختار أحس كده. يعني مثلاً ممكن أشوف مشهد في فيلم أو إعلان حتى وأفضل متأثر بيه بالساعات، أو حد يحكي لي عن وجعه أحس الوجع كأنه وجعي أنا. الناس بتفتكر دي دراما، بس أنا مش بمثل، أنا فعلاً بحس كل حاجة بزيادة. هو ده بقى اللي بنسميه الحساسية العالية. مش ضعف، مش دراما، ده إن قلبك سامع حاجات الناس التانية مش سامعاها. زي ما يكون عندك مكبر صوت جواك، كل صوت، كل شعور بيعدي عليه وبيسيب أثر. بس خليني أسألك، هو الإحساس ده بيتعبك أكتر ولا بيفيدك أكتر؟ الاتنين. يعني ساعات بحس إني فاهم الناس أكتر من نفسهم، بقرا اللي مش بيقولوه، بس في نفس الوقت بيتعبني قوي. كل حاجة بتسيب فيا علامة، كلمة صغيرة ممكن تفضل بتوجعني أيام، ولما بحاول أشرح محدش بيفهم. أيوة، لأن الناس دايماً بتترجم الحساسية على إنها ضعف. بس خليني أقول لك حاجة، الناس اللي إحساسهم عالي عندهم حاجات نادرة. أولهم الحدس، اللي أنت بتسميه تفكير كتير. دماغك بتلقط التفاصيل اللي غيرك مش شايفها، بتحللها بسرعة وتوصلك لإحساس صح في الغالب. وده مش عبء، ده ذكاء عاطفي نادر. بس أوقات بحس إني بكره ده، لما حد يكلمني وأنا حاسس إنه متضايق حتى لو بيضحك. مش قادر أتجاهل الإشارات دي. أنا نفسي أعيش عادي زي الناس اللي مش بتحلل كل نفس واحد بياخده. بس العادي مش دايما راحة، صح؟ وبين اللعنة والنعمة الفرق بس في إزاي تستخدمها. يعني بدل ما الإحساس العالي يبقى حاجة بتسحبك لتحت، خليه حاجة ترفعك. اكتب، اسمع، ساعد، ارسم، عبر. انت أكتر واحد ممكن يحس بجمال التفاصيل اللي الناس بتعدي عليها من غير ما تشوفها. أنا فعلاً لما بكتب بحس إن قلبي بيتنفس، الكلام بيطلع مني زي نسمة بعد وجع طويل. بس برضو كل مرة بفتح قلبي بلاقي حد مش فاهمني، أو بياخد اللي جوايا ويجرحني بيه. ساعتها بحس إني غلطان إني اتكلمت أصلاً. وعشان كده أول خطوة لازم تتعلمها هي الحدود. مش كل الناس تستحق تشوفك وانت حساس، ولا كل الناس ينفع تدخل جواك. قول لأ لما تحس إن وجود حد بيأذيك نفسياً، مش قسوة، دي حماية. خلي مساحة جواك لنفسك بس. بس ساعتها الناس بتفتكرني اتغيرت، بيقولولي أنت بقيت بارد، أنت مش زي الأول. بس الحقيقة أنا بس قررت أحمي نفسي، تعبت من إني أدي طول الوقت وملاقيش مقابل. وده أنضج قرار ممكن تاخده. اللي عنده إحساس عالي لازم يعرف إن الوقت لوحده مش رفاهية، ده ضروري. أنت محتاج ساعات تبعد، تسكت، تتأمل، مش علشان تهرب، لأ، علشان تشحن نفسك من جديد. فعلا لما بقعد لوحدي على البحر أو حتى في أوضتي في الضلمة بحس إن الدنيا بترجع تهدى جوايا، كأن روحي بتهدى بعد دوشة كبيرة. بص، إحنا مش المفروض نوقف الإحساس العالي، المفروض نتحكم في صوته. زي الراديو، تعرف إمتى تعليه وإمتى توطيه. وده فن محتاج وعي وممارسة. طب وإزاي أعمل كده؟
أنا بحس إني ساعات بغرق في مشاعري ومش عارف أطلع منها. بص، ابدأ بسؤال بسيط: الإحساس ده جاي منين؟ لو من الماضي سامحه، لو من الناس خليك واعي، ولو من نفسك احضنه. مفيش حاجة اسمها إحساس غلط، في إحساس محتاج يتسمع ويتفهم. الكلام ده غريب بس مريح. بحس كأني أخيراً حد فهمني. يمكن المشكلة مش في إحساسي، المشكلة إني طول عمري كنت بحاول أخفيه. بالظبط، مش مطلوب منك توقف إحساسك، مطلوب منك تستخدمه صح. اللي عنده حساسية عالية عنده قلب قادر يحب بصدق ويفهم ويواسي، بس محتاج يتعلم يوجه ده لمين وإمتى. أنا فاكر مرة كنت ماشي في الشارع وشفت طفل بيعيط، ما قدرتش أكمل، فضلت أقف جنبه لحد ما أمه رجعت له. الموقف بسيط بس اليوم كله اتغير عندي. الناس شافوه عادي وأنا شفته حكاية. وده الجمال اللي الناس مش شايفاه. انت شايف العالم بتفاصيله، اللي بالنسبة لهم عادي بالنسبة لك حياة. بس خلي بالك، مش لازم تحس كل حاجة للآخر. سيب لنفسك مسافة تتنفس فيها. عارف، طول عمري كنت فاكر إني لعنة، بس دلوقتي حاسس إن دي نعمة، بس محتاجة تربية، زي وردة لازم تسقيها صح مش تغرقها. بالظبط، حساسيتك مش عبء، دي دليل إنك لسه عايش، لسه قلبك بيحس رغم كل اللي حصل، وده لوحده شجاعة. بص، ما تسمعش كلام اللي يقولك استريح لك شوية. انت مش محتاج تستريح من إحساسك، انت محتاج تفهمه. اللي بيحس بعمق مش ضعيف، ده أقوى من اللي بيتظاهر إنه مش حاسس. قوتك في صدقك وفي قلبك اللي لسه بيسمع، حتى لو العالم كله دوشة. أول مرة أحس إن حد فهمني بالشكل ده. يمكن فعلا اللي جوايا مش لعنة، يمكن هو سبب إني لسه إنسان. في النهاية، الشخص الحساس مش دايماً محتاج نصيحة أو نقد، هو محتاج احتواء. لما تتكلم معاه اختار كلماتك كويس، لأن أبسط تعبير ممكن يوجعه، وممكن نفس الكلمة دي لو اتقالت بلطف تغير يومه كله. الحساسية مش ضعف، بالعكس، دي علامة على إن الشخص عنده وعي وإحساس عالي بكل تفصيلة حواليه. بس التوازن هو المفتاح. لا تبالغ في المشاعر ولا تكتمها، خليك صادق مع نفسك ومع اللي قدامك. ولازم نفتكر إن التعامل مع الناس مش نسخة واحدة تناسب الكل. اللي بيتحمل معاك كلمة ممكن تجرح غيره. وفي وسط زحمة الحياة خلي عندك دايماً الذكاء العاطفي اللي يخليك تحس إمتى تتكلم وإمتى تسكت، وإزاي تكون سبب راحة مش وجع. وفي الآخر كلنا محتاجين حد يسمعنا من غير ما يحكم، ويفهمنا من غير ما يفسر غلط. يمكن دي أبسط وأجمل طريقة نحافظ بيها على قلوب بعض. انتوا كمان اكتبوا لي في كومنتس امتى حسيتوا ان الحساسية دي كانت نعمة مش نقمة في حياتكم. وما تنسوش لو حبيتوا تكملوا الرحلة دي معانا اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس عشان دايما تفتكروا إنكم مش لوحدكم. واستنونا في الحلقة الجاية إن شاء الله. السلام عليكم.